مرحبا، شكرا لحضوركم اليوم لإطلاق تقرير جديد لمنظمة هيومان رايتس واتش بعنوان غير مرحب بهم، معاملة الأردن للفلسطينيين الفارغين من سوريا. أنا اسمي نديم حوري، نائب المدير التنفيذي لقسم الشرق الأوسط وشمال أفريقيا. على يميني زميلي آدم كوغل، باحث بالقسم، وعلى يساري الزميل فادي القاضي وهو متحدث باسم القسم. أول شيء نحن سعيدين جدا أن نكون اليوم بعمان لإطلاق هذا التقرير وإطلاق نقاش عاملين أن يكون عام ومع السلطات على موضوع مهم، وهو فئة مستضعفة من الأشخاص الذين يفرون اليوم من سوريا، وهي اللاجئين الفلسطينيين. ونقدر القدرة على التواصل واللقاء مع السلطات الأردنية لنقاش هذا الموضوع، وإن لم نكن حتى اليوم قد اتفقنا على جميع النقاط، ولكن نقدر ذلك خاصة أنه هيومان رايتس واتش تم ترخيصها مؤخرا بشهر أيار الماضي كجمعية في الأردن. نتحدث عن هذا التقرير. نحن نعرف وندرك جيدا أن الأردن فتحت أبوابها لأعداد كبيرة من اللاجئين من سوريا، ولكن هنالك فئة من هؤلاء اللاجئين، وهي اللاجئين الفلسطينيين الذين كانوا يعيشون في سوريا، التي لم تتعامل الأردن معهم بنفس الطريقة. لماذا؟ لذلك أطلق التقرير غير مرحب. ولكن هذه الفئة تواجه نفس الأخطار من الحرب وحتى الاستهداف التي يواجهها اللاجئون السوريون، فهم يواجهون نفس الأخطار ولكن لا يواجهون نفس الفرص للهروب. التقرير يركز على 3 نقاط أساسية. الأولى هي سياسة الأردن بحظر الدخول للفلسطينيين من سوريا، وذلك من حوالي منتصف عام 2012. ليس هنالك تاريخ رسمي، ولكن لاحظنا فرض صعوبات متزايدة منذ منتصف عام 2012، وفي كانون الثاني 2013 كان هنالك إعلان رسمي عن سياسة الأردن برفض دخول الفلسطينيين الفارين من سوريا. النقطة الثانية للتقرير، وهي نقطة أساسية لم يتم التحدث عنها كافيا أبدا، ولا بوسائل الإعلام ولا بجمعيات أخرى، هي موضوع الإبعاد القسري لعدد من هؤلاء الفلسطينيين الذين فروا إلى الأردن وإعادتهم قسريا إلى سوريا من الأردن. وحسب معلومات متوفرة لدينا ما يزيد عن 100 حالة تم ترحيلها قسرا من الأردن إلى سوريا بانتهاك جسيم لواجبات الأردن الدولية. والنقطة الثالثة التي يسلط الضوء عليها التقرير هي فئة من هؤلاء الفلسطينيين من سوريا، وهي فئة لديها الجنسية وأوراق ثبوتية أردنية، وقد تم التعامل معها بشكل اعتباطي، وهنالك عدة حالات من هؤلاء تم سحب الجنسية من دون أن يكون لديهم القدرة لكي يناقضوا أو يناقشوا لماذا سحبت الجنسية منهم، وتم ترحيلهم قسرا إلى سوريا. التقرير اليوم هو جزء من سلسلة تقارير وأبحاث قامت بها هيومان رايتس واتش عن أوضاع الأشخاص الذين يفروا من سوريا نظرا للحرب الموجودة هناك. ونحن سلطنا الضوء تحديدا على كيفية التعامل مع الفلسطينيين ليس فقط في الأردن، ولكن أيضا في لبنان وعدة بلدان أخرى. لأن اليوم عمليا الأبواب تغلق بوجه الفلسطينيين في سوريا، وكانوا هم قبل اندلاع الانتفاضة وبعد ذلك النزاع المسلح في سوريا بما يزيد 500,000 شخص. اليوم لبنان منذ عدة أشهر فرض قيود للدخول، وقد قام أيضا بترحيل عدة أشخاص قسرا كما كنا قد ألقينا الضوء على ذلك. تحدثنا اليوم عن الأردن. العراق أيضا أغلق أبوابه بوجه الفلسطينيين.
فقط هنالك تركيا قد تستقبلهم، ولكن الطريق من مناطقهم في سوريا إلى تركيا خطرة جدا. فهذا اليوم هي المسؤولية على بلدان الجوار ولكن أيضا على المجتمع الدولي. لأن المجتمع الدولي أيضا مقصرا بما يتعلق بموضوع الفلسطينيين. وهنا التقرير لديه عدة توصيات للهيئات الدولية ولكن أيضا إلى البلدان لأن تساند بلدان الجوار، ولكن أيضا كما في موضوع اللاجئين السوريين أن تأخذ جزء من العبء الذي هو متعلق بأزمة اللجوء السوري. سأترك الكلام الآن إلى زميلي آدم كوغل لكي يدخل أكثر في تفاصيل ما أترك هيومان رايتس واتش في أبحاثنا، وشكرا. Hello, I'm going to speak in English, so I want to give everyone an opportunity to wear their headphones. Hello, thank you very much, Nadine. My name is Adam Kudal. I'm a Middle East researcher based here in Amman. As Nadine mentioned, this report really focuses on, not necessarily, Jordan's response to the Syrian refugee crisis per se, but its treatment of one group of refugees fleeing or trying to flee Syria. These are the Palestinians. The report itself, that you have hopefully a copy of now, is based on in-person interviews with 12 families comprising over 30 individuals, all of whom were affected in one way or another by Jordan's non-admittance policy, whether by not being admitted themselves, or having family members not admitted, or actually having family members deported, or having the nationality removed. I should note that with regard to the individuals we interviewed for this report, some of them actually are here illegally, and they were in hiding and are at risk of deportation now. So we've sort of gone to great lengths to anonymize them in our report. So the names you see there are not real names. I think one of the points that Nadine made, but we want to also really highlight here, is the fact that Palestinian refugees in Syria do face the same violence, killing, and destruction that caused Syrian nationals themselves to want to flee to different countries, to Jordan, to Lebanon, to other countries. Just based on the interviews we conducted here in Jordan and by phone with refugees in Syria for this report, we spoke with one Palestinian man, for example, who claimed that he was brutally tortured for 15 days in the military intelligence branch at Der'a Muhatta, which is a Palestinian area in Der'a, after a military officer was assassinated somewhere in the area. They did a mass roundup. Others, that we spoke to said their homes had been shelled or damaged or partially damaged or completely destroyed by the fighting, both in the Damascus suburbs and in southern Syria, which is where the majority of the Palestinian refugees in Syria live. I think everyone here has probably seen the dramatic photographs of the destruction of Yarmouk camp and the large groups of Palestinians trying to come forward for food aid. Obviously it paints a very dire picture of the situation there and the humanitarian conditions that these people are facing without the option of actually being able to flee to surrounding countries and being forced to try to stay there and make do. With regards to the blockade and the siege of Yarmouk camp in particular, we did speak here in Amman with one Palestinian woman who told us that her sister starved to death during the blockade. And she also had several sons there, one of whom lost 40 kilos before escaping to a surrounding area. Now, in spite of Jordan's non-admittance policy, we do know that there are approximately around 14,000 Palestinian refugees from Syria that have made it to Jordan. Of this number, about 1,300 of them entered before Jordan started essentially denying Palestinians the right to enter Jordan. So I want to be clear that at the very beginning of the refugee situation, Jordan was not discriminating against Palestinians. It was allowing them to enter just like Syrians. This changed around April of 2012, when Jordan basically stopped the possibility of Palestinians bailing themselves out of temporary transit facilities in the north of Jordan.
Palestinians were basically stopped there and not being let out, and the Syrians, they could get out if a Jordanian came forward as their guarantor. After that, Human Rights Watch did several research missions in which we documented Jordan's beginning and sort of the culmination of Jordan's non-admittance policy. So we were getting reports in the summer of 2012 that at the border, Jordanian military and other individuals there were discriminating against Palestinians, trying to find who were the Palestinians in the groups that were trying to cross and preventing them from crossing. So we reported on that. We reported again the same phenomenon in early 2013. And I think the new element that we haven't seen before and that this report tries to document is the deportation. So now we've moved from non-admittance to actual deportations of Palestinians back to Syria. Now, you might ask, if Jordan has a non-admittance policy, how did so many Palestinians manage to enter? And there are several different ways that Palestinians sort of talked about how they were able to come into Jordan. One was using forged documents, usually a forged Syrian family book that they would then use to enter. Another way was using documents that belonged to the real documents, real Syrian documents that actually belonged to other individuals. And a third way was smuggling, paying a smuggler to take you across. Now I want to highlight the fact that smuggling is incredibly dangerous, especially right now. We spoke to one Palestinian who tried to smuggle himself earlier this year into Jordan and was actually shot while trying to cross the border. So refugees who come in this way do assume a lot of risk when they enter Jordan. Now, when the refugees here are discovered, and it's important to point out because they can't enter legally, most of them actually are, many of them I should say, are here in an undocumented fashion. So when the authorities discover them, they deport them. The perspective of the authorities here is that anyone who enters the country illegally is a security threat. So they sort of take them and forcibly deport them. During our research in 2013 and 2014, Human Rights Watch documented around 16 or so forcible deportations of Palestinians back to Syria. And in our latest research for this report, we documented actually 8 cases of deportation. We also documented the arrest and detention of 4 individuals in the Cyber City refugee camp, which houses around 200 Palestinians from Syria, most of whom have been there since Jordan ended the bailout in April of 2012. And then the camp opened right after that, and many of them were put there, and they've been there since then. Another point that Nadine mentioned that we want to talk about is the Palestinians from Syria who carry Jordanian citizenship or Jordanian documents. Of the 14,000 Palestinians that have managed to enter Jordan from Syria, we know that many of them actually do hold or did hold Jordanian nationality. When the fighting broke out in Syria, it's important to keep in mind that these individuals were not registered with UNRWA as refugees in Syria. They were considered Jordanian citizens there who requested and usually received 10-year residency permits from the Ministry of Interior to stay in Syria. Now, these individuals, when the fighting broke out, decided to flee to Jordan thinking that they would be able to practice their citizenship rights. As such, many of them came, and when they attempted to renew documents or access government services, or in some cases register births, they were told that they needed to go through an initial security check with the intelligence department. And when they went there, they were actually detained. They were told that their nationality was removed, and they were, in some cases, actually deported back to Syria. And we documented, I think, around 6 or 7 cases of this happening, somewhere around there. There was one individual I want to sort of state by name. We call him Nadal in the report. He came to Jordan in 2013 to flee the violence in Ghouta, where he was living in East Ghouta. After he came here, he basically had a problem because his passport, he didn't have an ID card yet, his passport had expired. So he went with his siblings to the Civil Status Department to request new documents.
And the first meeting was fine, and he went home, and then he came back for another meeting, and they told him he just needed to go get the approval of the intelligence department. But when he went over there, he and his 4 siblings were immediately arrested. They had their nationalities removed, and they were sent back to Syria via the Nasib unofficial border crossing. Now the problem here is that when the Jordanian authorities denationalized these individuals, they were left without any sort of valid identification document. So when they're sent back to Syria, they have a lot of problems because they can't cross a checkpoint without an ID card. So most of these individuals who have, or at least some of these individuals I should say, who have had this happen, are stuck in the border without any real source of humanitarian aid or ability to move further into Syria or approach another law office where they might be able to get some sort of ID card. So the situation is really dire for these people. Because many of the Palestinians in Jordan from Syria are undocumented, they also face protection concerns while living in Jordan. For example, they're not allowed to legally work, but they also can't legally live in a refugee camp. So they have to rent apartments and they have to work illegally to try to make the rent. They also, when facing abuses such as, either harassment or in some cases labor exploitation, they can't call on the protection of the Jordanian authorities to find redress for their abuses. So that's a major issue. They're essentially in hiding, and if they make themselves known, then they're at serious risk of deportation back to Syria. I want to say humanitarian aid to these individuals is also a major problem. Because technically they're not allowed to enter the country, there's only one agency under law that is in any way offering them any sort of regular humanitarian assistance, unlike the other refugees who come from Syria who have sort of a lot of organizations to provide humanitarian aid, assistance, protection, all kinds of things like that. It's unfortunate that, these refugees, both groups are coming from Syria, yet one of them is pretty much entirely excluded from the aid apparatus that exists in Jordan. So one of the things we do in the report is we do call on humanitarian aid organizations operating here to provide aid to Palestinians on the same basis that they do Syrians. Of course, some organizations have mandates that prevent them from doing this, but most probably should be doing it. Finally, we should point out that Jordan isn't the only country that has placed entry restrictions on Palestinians coming from Syria. As the report documents, Lebanon also has put pretty onerous restrictions on entry for Palestinians. They now require a visa to enter the country. They can't get it at the border. They have difficulty staying in the country. Iraq has basically not allowed any sort of refugee flow for I think, over a year and a half now. Turkey hasn't actually declared a non-admittance policy or restricted entry to Palestinians. However, it's very difficult for Palestinians living in southern Syria to actually cross all of those territories to make it to Turkey. So, unfortunately, the Palestinians there really at this point don't have many options when it comes to fleeing the violence. Jordan, of course, shouldn't be. It shouldn't be demanded of Jordan that they carry the burden alone of dealing with Palestinian refugees trying to flee Syria, and that's very clear in the report. We say that all of the countries in the region have a role to play in trying to protect this very vulnerable population. The report also calls on Israel to allow Palestinians from Syria to enter Palestine, or at least territories controlled by Palestinian authorities. As well as it calls on third countries outside the region to offer temporary humanitarian resettlement to Palestinians from Syria in a way that wouldn't prejudice their eventual right to return. With that, I think we'll leave it there and open it up for questions. طيب شكرا نديم. Thank you very much. الحقيقة إنه and I'll say that in English in a minute. المقدمة المختصرة لا تعني عدم قراءة التقرير أو على الأقل
المادة المتوفرة سواء على الموقع الإلكتروني أو المادة التي اصطحبها زملائنا معنا هنا على الطاولة لتضع التقرير في سياق أشمل، يعني التفاصيل موجودة في التقرير. الخلاصة مفيدة جدا سواء من زميلي نبيل أو زميلي آدم، وأنا أدعوكم إلى توجيه إذا كان يعني أحد منا يرغب بذلك، إلى توجيه أسئلة مختصرة لزملائنا كلاهما نديم وآدم عشان بس نقدر نتمكن من اجتياز الوقت بسرعة وعندي كاميرات كمان. فبدي أفتح المجال للنقاش، بس بدي أرجوكم إنه من يرغب في النقاش إنه بس يرفع ايده، ولما أعطيه دور يقول اسمه أو اسمها عشان بس نعرف إنه الاتجاه اللي. طيب راح آخذ أولا 3 أسئلة لو سمحتوا، يعني سؤال هون وسؤال هناك وسؤال هون. أوكي، أول 3 أسئلة. تفضل حضرتك بس لو تعرف عن نفسك. اسمع نفس أخي نادر تفضل. صباح الخير. تفضل. اسمع نفس عبالي والدليل. يعني بالضبط تحديدا ما عرفناش عن اللاجئين الفلسطينيين في سوريا اللي موجودين في الأردن عن كم واحد يحكي عن الأعداد. وبدي أسأل إذا كانت في منظمات دولية شو دور منظمة اللاجئين الدولية في الموضوع اللاجئين الفلسطينيين الموجودين في سوريا، إذا كانت في بلدان أوروبية تحديدا أو أجنبية عرضت استضافتهم لحين انتهاء. شكرا. طيب ناخذ السؤال الثاني من اخونا. تفضل بس تعرف عن نفسك. تفضل. يعطيك العافيه. محمد بدي اسال المعاهدات والمواثيق اللي انتهكها الاردن في عدم ادخال اللاجئين الفلسطينيين الى اراضيها شو هي بالضبط؟ والسؤال الثالث كان في سؤال عند الاخت. السؤال الثالث. شكرا. انا بعرفك بس شو من انا سالم جدا الغرب. بدي اسال عن تعليقكم على تصريحات رئيس الوزراء حول هذا الموضوع اللي صار فيه مؤخرا للاعلام، وايش الاهم انا بالنسبه لي انه يعني قراءه سريعه للتقرير، شو انه حوالي 14,000 فلسطيني داخل الاردن، فبتهيألي انه في اثار سلبيه كبيره رح تكون على المجتمع الاردني بدخولهم او عليهم هم يعني كاشخاص نتيجه عدم توفير فرص عمل لائقه لهم، نتيجه عدم توفير اي شكل من اشكال التعويض لهم بسبب الاشياء اللي شافوها في سوريا، فكيف بتشوفوا هذا الموضوع؟ كيف تغطوا بالتقرير تبعكم؟ طيب خليني احيل الاسئله لزملائي نديم ادم. الاسئله الخص لك اياها 3. السؤال او مظبوط. Okay, so on the first question with regard to the number of refugees, the number of registered Syrians with UNHCR, I think right now is around 608,000. The government of Jordan claims that I'm sorry, 608,000, that's right. The government of Jordan claims that the actual number of Syrians in the country is much higher, but we only really know the number of registered Syrians. There are also, according to statistics UNRWA has made public, we know that there are 14,000 Palestinians that have come from Syria to seek refuge in Jordan. With regard to the role of UNHCR, this is a kind of a complicated and controversial subject, to be honest, but I think UNHCR would argue that under its mandate, they are not supposed to be working with Palestinian refugees because, that's an important point that you just made. The 14,000, these are the number of Palestinian refugees from Syria that have approached UNRWA for services. So it could be that there are more in the country, but we don't know. Not like what we saw with the Palestinians from Iraq, for example. Several years ago when many of them were able to get resettled. No, I haven't heard of any countries offering to resettle Palestinians from Syria.
خلينا ناخذ جولة ثانية. There were some questions. السؤال الإمباكت. I'm sorry. The impact of legal obligation. السؤال راجع. Yeah, I'll just say with regards to the question the Al was asked about impact. Obviously, Jordan's reception of 608,000 Syrians or more has led to difficult situations, difficult circumstances, a drain on resources and all of these things. But I think the point we want to make and focus on is that the Palestinians who are trying to escape Syria are facing the same conditions, the same dire circumstances that caused the Syrians themselves to flee. So, in spite of the negative ramifications, I think it is important for donor countries to Jordan and aid agencies to come forward to mitigate the negative impacts as much as possible. بس لسؤالك بخصوص الوضع كمان، يعني اللاجئين الفلسطينيين اللي التقينا بهم عم بيعيشوا بخوف حقيقي، وعم بيأثر هذا على حياتهم، وعم بيأثر على حياة الأطفال، وعم بيأثر على حياة حتى النساء، ويمكن ما كان واضح الاشخاص اللي تم ترحيلهم اصلا ليسوا فقط رجالا، كان هناك نساء واطفالا تم ترحيلهم من الاردن الى سوريا. فهذا عم بيأثر اكيد في اطفال ما عم بيقدروا يدخلوا على المدارس، في اشخاص ما عم بيقدروا يروحوا يشتغلوا فعم بيعيشوا بفقر، اكيد هذا حيكون عنده تاثير. وهون كمان يعني اهميه هذه الصرخه انه اعاده النظر بطريقه التعاطي مع هذه الفئه من اللاجئين يلي هي صراحه عم بتعيش ازمه حقيقيه اليوم. الأزمة ليست فقط على مستوى الأردن أو حتى على مستوى لبنان. ضيق المساحة للفلسطينيين من سوريا عم بيأديهم إنه يحاولوا يوصلوا إلى أوروبا عبر ما نسميه مراكب الموت بليبيا وغيرها. في حالات إلى الفلسطينيين من سوريا لقيناهم معتقلين بسريلانكا وبماليزيا وهن عم بيحاولوا يوصلوا إلى أستراليا. يعني في تفتيت وتشتيت للفلسطينيين والسوريين بيجاوب صراحة من اللامبالاة حقيقي من بلدان الجوار ومن المجتمع الدولي. كان في بس سؤال بما يخص شو هي المعاهدات الدولية اللي لازم تلتزم بها الأردن، وبدعيكم هون على فكرة بالتقرير في يعني عدة صفحات تتعاطى بموضوع المعايير الدولية والقانونية. نعرف احنا أن الأردن لم لم تمضي على معاهدة 1951 للاجئين أو البروتوكول الإضافي تبع 1967، ولكن في ما يسمى نو ريفولما، يعني عدم الإعادة القسرية هي واجب يعتبر اليوم بالقانون الدولي كاستمري لو، يعني صارت قانون عرفي، قانون عرفي، والأردن اعترفت فيه كقانون عرفي. يعني الأردن تعتبر نفسها هي ملزمة بهذا الواجب العرفي اللي هي عدم إعادة أي لاجئ إلى بلد قد يتعرض إليه إلى الاضطهاد. فهذا انتهاك واضح. الأردن أيضا هي يعني مضت على اتفاقية مناهضة التعذيب، والمادة الثالثة من هذه الاتفاقية واضحة جدا بعدم ترحيل أي شخص إلى بلد قد يتعرض إليه إلى التعذيب. ونحن نعرف ما يحصل اليوم في الأقبية المخابرات السورية، وفي حالات عدة أشخاص يعني هربوا هن بالأصل إلى الأردن لأنه تعرضوا إلى التعذيب بسوريا. بس إذا بدكم التفاصيل القانونية في 4 صفحات بالتقارير تدخل بهذه التفاصيل. طب هو بالنسبة للتقرير باللغة العربية للأسف احنا ما كانت تجربة إياه مطبوع، لكنه متوفر على السيديرون، صح؟ وأدعوكم إنه تاخذوا نسخة السيديرون. أخذ بس جولة كمان أسئلة عندي الأستاذ والأستاذة والأستاذ. آسف برجع لك أنا كمان. صباح الخير، محمد الدكتور. سؤال السيدات، يعني أعتقد بما أنه المشكلة إقليمية لبنان وسوريا والعراق والأردن وتركيا بعد، يعني أحرى المنظمة أن تتوجه برسالة إلى مجلس الأمن أو الأمم المتحدة مثل ما أصدر قرار أن تدخل مساعدات للناس المحاصرين في الداخل السوري. بإمكان مجلس الأمن هو صاحب الولاية أو الشرعية الدولية أنه يلزم السلطات السورية أو يلزم الناس المتناحية في الداخل السوري أنهم يوفروا مكان آمن للسوريين هناك، وبذلك نفس الإجراء انه يعني يطلب من اسرائيل اللي هي صاحبه العلاقه الاولى او انه المستهدفه الاولى هي توجه مع ذلك. شكرا.
شكرا. منال حافظ موقع جو 24. سؤالي كان هلا انتم حاطين توصيات في نهايه المؤتمر لحتى يعني تحث الدول على انها تستقبل اللاجئين الفلسطينيين جايين من سوريا. طيب ايش ممكن انتم تضغطوا على هاي الدول لحتى تقبل تدخلهم؟ هلا احنا بنعرف قوانين دوليه بتفرض الى اخره، لكن ما عم يلتزموا، فكيف ممكن انتم تخلوهم يلتزموا؟ هاي النقطه الاولى. النقطه الثانيه بالنسبه لمنظمه هيومان رايتس واتش، هلا عم نشوف لها يعني مؤتمرات الى اخره تحث الناس على انهم يستقبلوا اللاجئين الفلسطينيين، لكن ايش في نقاط عمليه ممكن تتخذوها بالمستقبل لحتى يعني يكون كلامكم مسموع؟ يعطيكم العافيه. انا عيسى المرضي من المركز الوطني لحقوق الانسان. يعني حقيقي التقرير يمكن بحاجه الى دراسه متأنية لانه بصراحه احتوى على كثير من النقاط، وان كان المركز الوطني لحقوق الانسان من بدايه الازمه السوريه اشار الى كثير من النقاط، لكن يبدو احيانا في بعض النقاط مثل وجهات نظر مختلفه. على كل حال احنا وان كنا ننظر الى الموضوع من ناحيه يعني انسانيه بحته بعيد عن التجاذبات السياسيه، ومشكله فلسطين المشكله الاولى يمكن على مستوى العالم. رصدنا في المركز الوطني لحقوق الانسان بعد عشرات الزيارات الى اماكن تجمعات اللاجئين الفلسطينيين، ومن ضمنهم الاخوه السوريين عفوا، من ضمنهم الاخوه الفلسطينيين. في اكثر من نقطه يمكن بدي اشير كملاحظه اذا سمحتوا لي، وان كنت يمكن اتجاوز الوقت المتاح. يعني مساله الحمايه الدوليه للاجئين بشكل عام، وان كانت هي لا زالت كما يقال بالقانون الدولي عجينه رخوه، لكن ايضا من المسائل المتشعبه والمعقده. الاردن مثل ما شارك الاستاذ ادم مصادق على اتفاقيه مناطق التعريف ونشرها بالجريده الرسميه، وبالتالي هي واجبه التطبيق والتنفيذ على المستوى الدولي وعلى المستوى الوطني. ايضا اتفاقيه حقوق الطفل كذلك واجبه التنفيذ لانها كمان ايضا منشوره، وفرت حمايه للاطفال اللاجئين، واتفاقيه السيداو كذلك في اكثر من اليه دوليه تتحدث عن الحمايه الدوليه للاجئين. في نقطة بغاية الأهمية، ويا ريت إنه يعني يمكن ما قرأنا التقرير لحد الآن قراءة متأنية، لكن في مسألة مهمة جدا، وإن كان المركز الوطني لحقوق الإنسان دائما يشير لها، مسألة قرار فك الارتباط اللي تحدثت عنه في موضوع سحب الأرقام الوطنية والجنسية من بعض الأشخاص اللي كانوا بسوريا. هذه مسألة بغاية الخطورة، وإن كان يعني تعليمات قرار فك الارتباط لها شؤون وشجون، لكن برضه بحاجة إلى عناية. السؤال المحدد اللي بطرحه على حضراتكم الان، احنا بعد ما كنا نطلع جولات رصد ونشوف نحصر بعض المشاكل ومن ضمنها مشاكل الاخوه الفلسطينيين الفارين من سوريا، كنا نواجه الحكومه الاردنيه، نواجه المفوضيه الساميه لشؤون اللاجئين، نخاطب الأونروا. كان في مساله غايبه شويه. الحكومه الاردنيه كانت يعني تتذرع بشكل كبير انه انا اذا فتحت المجال امام الفلسطينيين اللي بسوريا راح خلال 24 ساعه يمكن مليون لاجئ فلسطيني يكونوا بالاردن، وهذول صعب على المدى البعيد عدم وضوح الرؤيه، حتى لو سقط النظام في سوريا، حتى لو تغير النظام انه تجبرهم على العوده. الاردن له مبررات ومخاوفه، لكن ما موقفكم انتم كمنظمات انسانيه كمنظمه الامم المتحده على سبيل المثال تبدلوا مخاوف الاردن حتى يستقبل هذول الاخوه، لانه ايضا حياه الانسان يعني اولى الاولويات. والله يعطيكم العافيه. شكرا. خليني اخذ اسئله كمان، معلش في ست نادين وبعدين برجع. مرحبا، نادين من جريدة الغد. صراحة في عندي عدة أمور حابة أستوضحها. تحدث التقرير عن إعادة تحدث التقرير عن إعادة 7 أشخاص سوريين، 7 أشخاص فلسطينيين إلى سوريا إعادة مصرية، بس هل في أي تصور عن الأعداد اللي حاولوا يدخلوا الحدود وفشلوا يعني ما دخلوا أساساً على الأردن؟ هل في عدد محدد لهذول الأشخاص؟ فيما يخص ال 14,000 هل هم محرومين من كافة الخدمات؟ وإذا هم فعلاً محرومين من كافة الخدمات يعني وين عم بيعيشوا هلا؟ إذا هم محرومين من التعليم، محرومين من المساعدات، هل هم عم بيعيشوا عند أقارب لهم أم عم بيكون في يعني عم بيعيشوا في الظلام؟ الشيء الثاني كنت حابة كمان استفسر عنه، قلت هون انه انتم طالبين اسرائيل بالسماح يعني كاجراء انساني بالسماح لهم بالعوده بشكل مؤقت للاراضي الفلسطينيه، بس سؤالي انه ليش استخدام مصطلح بشكل مؤقت؟
وفي سؤال زميلتي راني سالته وما جاوبت عليه، اللي هو ردكم على تعليق رئيس الوزراء انه يجب ان يعودوا هؤلاء اللاجئين الى بلادهم، فيجب ان يكون التقرير موجه لاسرائيل وليس للاردن. كنت حابه اعرف ايش وجهه نظركم بتعليق رئيس الوزراء. شكرا. تفضل. Hi, thanks. Sarah Williams of Times of London. I've got a question about the removal of nationality. First question is, what's the government's official response to that? Second question is, what is Human Rights Watch doing to educate these people as to human rights and what they can do next? And the third question is, do you believe that this problem is bigger than you can currently see right now? Is this 6 or 7 cases? Are these 6 or 7 cases just the tip of the iceberg? Thanks. اطلع لي برا. هذه المناصير بناتها عربية. كنت أسأل نفس هذا الوقت سألته بشوي إنه رئيس الوزراء سبق وهاجم الفريق والصدور، يعني رجعوا عن الموضوع وهناك يعني تواصل مع الحكومة الرومية خلال هذا الموضوع وقدموا لهم مقترحات. طيب خلينا طب يلا إذا السؤال قريب خلينا ناخذ هذا السؤال وبعدين نخلي آدم ونديم يجاوبوا. هدير بن الجزيرة. الأردن الرسمي عبر اتصال هاتفي خبر إنه 100 شخص اللي تم ترحيلهم كان لأسباب جنائية، مشاكل أمنية أو أوراق مزورة، وهذا وفق المواثيق الدولية. وما تعليقكم؟ نديم آدم. Okay, I'll try to tackle as many of these as I can. We do communicate with the government. We sent a letter to the Interior Minister, Foreign Minister, Royal Court, U.S. Jordanian Ambassador in the U.S. and the Jordanian mission to the UN in New York about this issue, both informing them of our findings and requesting their input to a number of questions. Unfortunately, we did not receive an answer. With regards to the comments of the Prime Minister, my understanding is he said something along the lines of Human Rights Watch should, I think, criticize the country that created the Palestinian refugee problem to begin with, rather than criticize Jordan for not allowing the refugees in. Well, look, I think we do, offer a recommendation in the report that Israel should allow them to come in. Human Rights Watch, our official position is that Palestinians should have the right to return. The language about temporary resettlement in Palestine and in the West Bank has to do with this being an emergency situation, right? So this is a population that is under severe threat right now. It's suffering, incredible abuses right now. And before we sort of finish the end of final status negotiations, these people need a place to go at least temporarily to be safe from harm. Regarding Palestinian refugees from Syria, they live, yes, in urban communities across the country. Most of them, at least the ones I spoke with, were working illegally to try to pay rent, which was very expensive for them. They do receive some services from UNRWA, and there are a few other agencies I don't want to name, but that are also working with Palestinian refugees. But the aid that they receive is not a lot, and it's very difficult for most of them to get by. Most of them that I spoke to were in very difficult situations financially. They were all several months behind on rent. They didn't know where they were going to come up with the money to stay in the apartments they lived in. Some of them were evicted from the apartments they had been in. So these people, the ones in Jordan, who are they're already at risk of, many of them at risk of deportation, but they're also finding it difficult just to make ends meet. بعض الأسئلة اللي طرحت على موضوع مسؤولية مجلس الأمن. يعني صراحة اللي عم نعيشه اليوم بذكرني شوي باللي عشناه مع الفلسطينية اللي جبروا يتركوا العراق بعد الاجتياح. صار كل واحد بده يحط المسؤولية على الثاني، وبالآخر بقيوا الفلسطينيين عالقين بالصحراء بين الحدود بين العراق والأردن وبين العراق وسوريا، بينما الكل عم بيحكي عن القضية الفلسطينية. ما في شك ونحن كنا واضحين جدا، المسؤولية لا تقع فقط على الأردن أو لا تقع فقط على لبنان، ولا الأردن ولا لبنان هن اللي خلقوا هذه المشكلة، بس واحد ما بينقي وين عايش،
هذه البلدان بمنطقه اليوم في ازمه. الفلسطينيين اللي هن اكثر من 500,000 عايشين بسوريا عم بيعيشوا ازمه حقيقيه انسانيه، في حالات اشخاص عم بيموتوا من الجوع، عم بيموتوا من التعذيب، عم بيموتوا من القصف. والله لسمح لا، فالواضح اليوم نعم الاول من وين؟ يعني موضوع شو بس بالنص اوكي على موضوع مجلس الامن. يعني بس القضيه هي مش بس مسؤوليه الاردن او لبنان، اكيد في مسؤوليه جماعيه، وهدول البلدان مش هن اللي سببوا ازمه اللجوء من سوريا، ولا هن سببوا ازمه اللجوء من فلسطين تاريخيا بال 1948 او بال 67. بس شو بنعمل؟ هل ننتظر ان تنحل جميع القضايا لكي نقول لهؤلاء الاشخاص لدينا حل لديكم؟ نتركهم بالصحراء بمكان ما؟ هل نعيش معاش الفلسطينيين من العراق اشهر واشهر واشهر يعني بالصحراء من دون اي مرجع؟ يعني اليوم في كمان باسم القضيه ما بدنا نضحي الانسان. في حقيقه اليوم موجوده اللي في فئه كبيره جدا من فلسطيني سوريا بوضع حرج جدا، بوضع خطير. هنالك واجبات، الواجبات تنطبق على بلدان الجوار، ولكن هنالك واجب كمان على المجتمع الدولي. التوصيات تتوجه الى الجميع. كان في احد الاسئله ما تستطيع هيومان رايتس واتش ان تفعله؟ نحن لا نستطيع ان نرغم احد، نستطيع ان نذكر، ان نسلط الضوء ونتكلم. يعني واملنا ان تكون هذه اليوم اطلاق التقرير فرصه لكي يحصل نقاش حقيقي على مستوى المسؤولين. ماذا نفعل باللاجئين الفلسطينيين من سوريا؟ لأنه الحل الذي وجدوه اليوم وهو إقفال الحدود، إعادة قسرية، هو حل غير إنساني، غير قانوني، ويؤدي إلى مأساة حقيقية إنسانية. هذا ليس فقط في الأردن، قلنا نفس الكلام بالسابق في لبنان، قلنا نفس الكلام لمؤسسات الأمم المتحدة، وقلنا نفس الكلام في نيويورك. نحن نعرف كلنا أن مجلس الأمن اليوم مقسوم. يعني لو انتظرنا لحلول مجلس الامن لا سننتظر سنوات عديده للاسف. يعني الانسانيه ولدينا مجلس الامن اصدر قرار بادخال مساعدات انسانيه للمناطق المحاصره، بامكانه يصدر قرار بحمايه اللاجئين الفلسطينيين في مناطق محاصره. ولم يصدر اي، للاسف مجلس الامن اصدر بشهر شباط قرار بوقف استعمال البراميل المتفجره. ما حصل مع هذا القرار؟ يعني ليس هنالك اي، نحن ما نقوله اليوم اكيد الحل الاخير هو ان المدنيين الموجودين في سوريا يكونوا محميين مهما كانت جنسيتهم، ولكن طالما ننتظر هذا ماذا نفعل؟ ومن هنا هذه التوصيات اللي نحن حاولنا ان تكون عمليه قدر الامكان. النقطه الثانيه موضوع نزع الجنسيه. بس لا كهرباء؟ لا هيك في شغال. تفضل. خليك كمل. معلش خليك كمل. شوف الضوء يا لا بس استنى شوي، استنى شوي، طول بالك. نورك كفايه. في موضوع نزع الجنسيه، وهذا موضوع يعني اساسي. خلاص موضوع نزع صح. كان في بس كان في سؤال عن موضوع الجواب الرسمي انه ال 100 شخص اللي تم ترحيلهم كانوا لاسباب جنائيه او لاسباب انه كان استعمال وسائط مزوره وغيرها.
أكيد يحق للأردن كما يحق لأي بلد أن يطبق قوانينه، وأي شخص يرتكب أي شيء. بعد إذنك بس تسمحوا لي شباب إنه نتساعد بس نخلص المؤتمر الصحفي، خلوه يحكي وبعدين بس إحنا ندردش وقت بدنا بس نخلص. الله يرضى عليك. يحق للأردن كما يحق لأي بلد أن يطبق قوانينه على الجميع، وإن كان هنالك أي جرم يحصل على الأراضي يعني يحاسب الشخص عليه. ولكن ما لا يحق للأردن يفعله وهو إعادة ترحيل هؤلاء الأشخاص إذا ارتكبوا هكذا جرم. يعني القانون الدولي واضح جدا، وأدعوكم أن تقرأوا القسم في التقرير، لأنه نو ريفورما يعني واجب الأردن بعدم الترحيل ينطبق أيضا على أشخاص قد يكونوا متواجدين بطريقة غير شرعية، قد يكونوا قد زوروا أوراقهم. إذا زوروا أوراقهم قد يحق للأردن محاكمتهم، ولكن بعد المحاكمة يجب إطلاق سراحهم. لا نستطيع أن نرحل شخص إلى بلد قد يتعرض فيه للموت والاضطهاد. هذا ليس هيومان رايتس واتش التي تقوله، هذا ما يقوله القانون الدولي كما وافقت عليه دولة الأردن بهذا الموضوع. يبقى موضوع وهذا موضوع نعرف انه موضوع حساس بالأردن، ولكن يجب التحدث عنه، هو موضوع سحب الجنسية. عم بيكون الأشخاص الذين تحدثنا لهم والذين سحبت الجنسية منهم لم يعرفوا لماذا، لم يكن لديهم الفرصة لكي يناقشوا ذلك أمام محكمة، فقط من يوم ذهبوا ليجددوا أوراقهم لاقوا نفسهم في سوريا بعد عدة ساعات. وهذا أمر مرفوض، وهنالك توصية واضحة بذلك. أنا بس اسمحوا لي أختتم. ما هو المطلوب اليوم؟ المطلوب اليوم السماح للدخول للفلسطينيين الفارين من سوريا. الأردن لديها مخاوف مشروعة عليها أن تناقشها مع مسؤولين دوليين آخرين، ولكن لا يحاسب الفلسطيني الذي يهرب من الموت بينما لا تتحدث الدول عن هذه المواضيع الأساسية. هنالك سلطة فلسطينية، هنالك إسرائيل، هنالك علاقات بين الأردن وإسرائيل، كنت نستطيع أن نتحدث بذلك، ولكن لا نترك كل ذلك والفلسطيني من سوريا يبقى يواجه الموت. النقطة الثانية والأساسية هو وقف موضوع إعادة الترحيل القسري. والنقطة الثالثة وهو دعوة حقيقية للمجتمع الدولي لكي يزيد من دعمه ومساندته، ومن هذه المساندة ليس فقط المساندة المادية ولكن أيضا burden sharing بما يخص الأعداد، قبول عدد من اللاجئين الذين فروا من سوريا. وشكرا. طيب أنا بدي آخذ فقط جولة أخيرة من الأسئلة، 3 أسئلة لو سمحتوا، الأستاذة والأستاذ والأستاذ وأرجو وبعدين تسمحوا لنا ناخذ ملاحظات ختامية من زملاء المنصة، وبعدين نستضيف الخير على أمل نقاش أوسع مع الزملاء سواء بشكل فردي محادثات خلفية، بس خلينا نحدث الأرقام. تفضل يا ستي تقدمي نفسك. سامي مدلل مراسل مجلة الشارع اللبنانية. أستاذ نديم بدي أسألك، من يومين راح عضو اللجنة التنفيذية بمنظمة التحرير الفلسطينية على سوريا، وراح لسببين، السبب الأول بخصوص غزة والسبب الثاني بخصوص مخيم اليرموك. بخصوص مخيم المرموك بدي قابل بعض القيادات السورية لبحث هذا الموضوع، لسحب الأسلحة من المخيم، لمحاولة الموجودة الأبنية الموجودة وعودة اللاجئين الفلسطينيين الفارين أو المدعين أو الكذا للمخيم. هي اثنين. السؤال الثاني بدي أسألك إياه، عادة الدول الأوروبية بتشجع الهجرة وبسهولة كثير، مش لا مثل البرازيل. بلشت من 2003 لما صار الاحتلال الامريكي للعراق، وهلا عم نشوف نحن المسيحيين اللي تهجروا من العراق بالموصل. هاي كلها هلا ما توقفت الا بس على الفلسطينيين، موضوع واحد. مش مطلوب من جواب نيابة عن الدول الأوروبية. على شمال مناسب انه في بعض الدول الاوروبيه تقدر تسحب بعض اللاجئين. ما هو قال هيك بس هو بس جواب بالنيابة عنه. طبعا بلشت من الحرب اللبنانيه على 48 من سنه 82. علاء الشمال مراسل روسيا اليوم. هلا انت حكيت عن اتفاقيه مناطق التعذيب اللي وقع عليها الاردن، بس هي بتشمل الاشخاص الموجودين داخل الاردن، لكن المشكله الحقيقيه انه الناس ما عم تقدر تدخل على الاردن حتى تطبق عليها هاي الاتفاقيه. لكن هل هناك والاردن ايضا كمان مش موقع على اتفاقيه اللاجئين، هل هناك انتهاك
حقيقي مثبت قانون الإمداد يدين الأردن؟ والسؤال الثاني لماذا لا يتم الضغط من خلال المساعدات لسماح للاجئين بدخول الدول المجاورة؟ آخر سؤال. My question was in reference to aid agencies operating in Jordan. First of all, thank you to Human Rights Watch for this timely report. Why is it that aid agencies that are operating in the country have shied away from advocating on behalf of Palestinian refugees in Syria? We understand it's controversial. As you mentioned, the Jordanian government has already condemned this report, somewhat in, I believe, the Jordan Times. But don't aid agencies have a responsibility to Palestinian refugees from Syria? And if so, why haven't they been advocating on their behalf? أشكرك. أسئلة خليني أختصر لك. الست سامية كتبت ملاحظتها في موضوع استضافة اللاجئين الفلسطينيين. أستاذنا ركز على موضوع إنه أين خالف الأردن بالضبط اتفاقات وملزم بها عدد اتفاقية اللاجئين. الموضوع الثالث أنا برأيي سؤال مهم جدا بعرفش الناس بدها تجاوبه إنه لماذا تغط وكالات الغوث الإنساني مش وكالة الغوث وكالات المساعدة الإنسانية في الأردن الطرف عن مساعدة الفلسطينيين. تفضل. أنا هجاوب بس على الأسئلة اللي كنت موجهة لي. موضوع مسؤولية أوروبا هنا. اليوم البلدان الأوروبية لكل اللاجئين السوريين من سوريا لكل اللاجئين من سوريا عاطين كوتا 20,000. هون ما يسمى الأوفيشال ريسيتلمنت. 20,000 هي نقطة بعدد اللاجئين الذين نزحوا أو خرجوا من سوريا. ببعض الحالات كما يحصل بلبنان هنالك فلسطينيين من سوريا تم إعادة تأهيل، ولكن نحن نعمل بأوروبا على أن يكون هنالك زيادة بهذه الأعداد، ولكن يعني للأسف ست سامية الجو السياسي بأوروبا اليوم مع صعود اليمين واليمين المتطرف كمان يعني لا يساعد. برجع أنا بقول الهدف من هذا مش لا نستطيع يعني دائما لا نستطيع أن نلقي المسؤولية فقط على طرف آخر، هي مسؤولية مشتركة. كل طرف عنده جزء من هذه المسؤولية. المطروح اليوم في أزمة إنسانية بنصها في ناس في أشخاص بدنا نعالجها. إذا ننتظر فقط الجميع يعني هي الحل لازم يجي من الجميع، ولكن لا نستطيع أن ننتظر الجميع لكي يكون هنالك حل. بس هيك يعني برجع بكمل هيدي النقطة. بما يخص يعني حيث أين انتهكت الأردن واجباتها الدولية. هنالك انتهاك صارخ عندما يتم هنالك ترحيل قسري لأي شخص من الأراضي الأردنية. هنالك انتهاك للمعاهدة اللي هي مناهضة التعزير، ولكن هنالك أيضا انتهاك بنفس الأهمية بما يخص القانون العرفي اللي هو ضد أي إعادة قسرية لبلدان الأشخاص قد يتعرضوا لها للاضطهاد أو سوء المعاملة أو غيرها. النقطة الثانية هنالك أيضا واجب العرف الدولي لعدم إذا شخص يفر من الموت لا نستطيع أن نقول له ابقى هنا لكي تموت. هذا واجب أخلاقي، ولكن أيضا هذا يعني معترف به دوليا، والأردن تطبقه بما يخص السوريين. يعني الأردن لم تمضي اتفاقية 1951 للسوريين ولكن لم تمضيها للفلسطينيين. يعني الأردن تعترف بهذا المبدأ، ولكن هنالك تمييز. نعم نحن نسمع المخاوف من السلطات الأردنية، ولكن يعني إن كان هنالك مخاوف هل هذا يعني لا نطرح الموضوع؟ خاصة إنه الكلفة صراحة إن كان بالقصف اللي عم يحصل بالدعوة، إن كان ما يحصل بمخيم اليمن، يعني نحن نأمل دائما أن يكون هناك حماية للمدنيين بسوريا، ولكن للأسف بمخيم اليرموك في بالقليل 5 أو 6 محاولات لوقف إطلاق النار ولم تنجح. يعني يجب أن يكون هنالك حل إنساني. Yeah, and the last question regarding local or international aid agencies on the ground here working with refugees. I don't want to answer for them as to why they're not offering aid to Palestinians on the same basis that they offer aid to Syrians. I mean, we say that they absolutely should.
There does seem to be a climate of fear around this issue. Organizations are sort of afraid to talk about it or to bring it up publicly or to criticize the policies of the Jordanian government in this regard. So, you know, I can't speak for any particular agency, but, you know, I encourage you to ask them. طيب أنا بدي أشكر حسن استماعكم وقبولكم إلى هذا المؤتمر الصحفي لإصدار هذا التقرير. التقرير بملخصه ومضمونه ورسائله الأساسية وردت أو تناولها زميلي الأستاذ نبيل الكوري وهو نائب مدير قسم الشرق الأوسط والأستاذ آدم اللي هو الباحث المختص في الأردن. أدعوكم لشيئين. أولاً البقاء على اتصال معنا في حال رغبة مناقشة أي أجزاء من هذا التقرير. أنا وزميلي آدم موجودين في الأردن. إذا زودتونا بعناوينكم وحوادثكم في ورقة الاتصال بنتصل بكم. الشغلة الثانية الأخرى إنه النسخ العربية من التقرير موجودة على السي دي قبل ما تاخذوها. يعطيكم العافية، شكرا جزيلا.